आप मुख्तसर तिलावत कुरान से हमारी इस नशिस्त का आगाज फरमा दें। जनाब कारी जुनैद साहब, उस्ताद शोबा हिफ्ज़ जामिया सैयदना बिलाल रज़ी अल्लाहु अन्हु। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعزب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.